بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. 10 مباركة أخبر بها المصطفى صلى الله عليه وسلم وجعلها تعدل الجهاد في سبيل الله. ومما شرعه الله عز وجل في هذه العشر هي الأضحية، ولعل حديثي إليكم في هذه الليلة عن الأضحية، تعريفها، حكمها، شروطها، بعض المسائل فيها. أما ما هي الأضحية فهي ما يذبح من بهيمة الأنعام أيام عيد الأضحى المبارك بسبب العيد تقربا إلى الله عز وجل. حكم مشروعيتها شرعها الله عز وجل في كتابه وفي سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: فصل لربك وانحر. قال قتادة وعكرمة تلميذا ابن عباس الذي أخذ القرآن مشافعا عن المصطفى صلى الله عليه وسلم، قال: أنحر هي ذبح ونحر الأضحية. وأما من السنة فقال صلى الله عليه وسلم، أو قال أنس: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين، وفي رواية موجوئين أي مخصيين، ذبحهما بيده، سمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. كبشين الثني من الضال، أملحين الأملح قيل الخالص البياض، وقيل هو الأبيض الذي فيه سواد. وفسرته عائشة بتفسير عجيب كما في صحيح مسلم، قالت: يأكل في سواد وينظر في سواد ويمشي في سواد ويبرك في سواد، يعني ما أمام عينيه أو يحيط بعينه سواد، ويحيط بفمه سواد، وأقدامه حولها سواد، وفي بطنه سواد يبرك عليه. هذا كما فسرته عائشة رضي الله عنها. هل يوجد هذا الوصف؟ إي والله، وإني رأيته، وإن عندي صورة الآن في جوالي بهذه الصورة. سبحان الله، قلت إنها صعب، لكنه وجد هذا الوصف: كبشين أملحين أقرنين، ضحى بهم المصطفى صلى الله عليه وسلم. الآن اختلاف الناس، هل نضحي وتعتبر سنة، وإلا أن نحن نضحي لازم واجب، وإذا لم نضحي علينا إثم؟ اختلف العلماء إلى قولين مشهورين. قول الجمهور المالكية والشافعية والحنابلة قالوا أنها سنة مؤكدة، واستدلوا بما ورد في صحيح مسلم من حديث أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخلت العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يأخذ من شعره ولا من ظفره شيء. فقالوا أراد يعني الذي لم يريد ليس عليه شيء، وهنا قالوا الأمر سنة. القول الثاني وهو قول قوي ومعهم أدلة، قالوا أنها واجبة، وإذا لم تفعلها ولم تضحي فعليك إثم، وهو قول الأحناف الحنفية، وقول شيخ الإسلام ابن تيمية. وتعرف إذا قال شيخ الإسلام ابن تيمية يعني إيش؟ يعني شيخ الإسلام ما يحتاج يعني في اطلاعه على الأدلة. واستدلوا على ذلك بأدلة قوله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس إن على كل أهل بيت في كل عام أضحية. على كل بيت في كل عام أضحية، وهذا رواه أبو داود بسند حسن. الحديث الثاني في الصحيحين في البخاري ومسلم، قال صلى الله عليه وسلم: من كان يريد أن يضحي
من كان ذبح قبل أن يصلي، من كان ذبح قبل أن يصلي فليعد مكانها أخرى، فليذبح مكانها أخرى. أنتم معي الحديث؟ قال من كان ذبح قبل أن يصلي فليذبح مكانها أخرى، ومن لم يكن ذبح حتى صلينا فليذبح بسم الله. فقوله فليعد مكانها أخرى قالوا هذا واجب. ليش يقول الرسول صلى الله عليه وسلم فليذبح مكانها أخرى؟ لو أنها سنة كان ما قال. وهذا في الصحيح في البخاري ومسلم. الحديث الثالث قال صلى الله عليه وسلم من كان له سعة، من كان عنده سعة قدرة على الأضحية ولم يضحي فلا يقربن مصلانا، يعني لا يصلي معنا. هذا استدل عليه، وهذا رواه ابن ماجه بسند حسن. فهؤلاء عندهم أدلة قوية بأنها واجبة. طيب إيش نرجح؟ لك أن ترجح ما تشاء، لكن بالنسبة لي أنا أرجح القول بالوجوب، خاصة لمن كان موسرا، فإنها من شعائر الله، وإظهارها هي من شعائر الله، تظهر شعيرا من شعائر الله. هذا حكمه. أما شروطها فهي 4 شروط لا بد أن تتوفر فيها. أولا أن تكون من بهيمة الأنعام. طيب في واحد يفتي الآن من علماء المسلمين بأنها تكون من غير الإبل والغنم والبقر، هنا في يفتون يقول يجوز لك أنك تذبح لك ديك رومي، شيخ من المشايخ، مما ابتلانا الله بهؤلاء في زمان. والله عز وجل يقول ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. بهيمة الأنعام الأغنام، البقر، الإبل، فهذه بهيمة الأنعام. الشرط الثاني أن تبلغ السن المحدد شرعا، وهي المشهورة عندنا بالثني، مسنة ما عدا الجذع من الضأن فيجوز. يعني عندك الماعز لابد أن تكون ثني، والثني سنان أسفل الفم واضح كبيران، واضح يعني ما يحتاج والله يبغى لها كيف أعرف ثني، سنان كبيران في أسفل الفم لأي أضحية، واضحة سنان كبيران. وهذه من الماعز لابد تكون سنة، يعني ثني. وكذلك البقر وكذلك الإبل كلها ثني، يعني مسنة. البقر 2 الإبل 5 سنوات. طيب بعضهم يقولوا ايش عرفني بالجذع، جذع من الضأن، يقولوا ايش أعرفه؟ كل الأسنان سواء وصغيرة، كلها صغيرة، الأسنان كلها سواء. وبعضهم يعرفها بأنه يعني الشعر ما هو واقف على ظهر الخروف، لا، إنما أصبح نائما على ظهره، يعني ما هو واقف. إذا واقف باقي قبل 6 أشهر، لكن إذا بدأ ينام على ظهره أصبح إيش؟ أصبح جذعا. فهذه السن المعتبر شرعا. الشرط الثالث أن تكون سليمة من الإيش؟ من الأمراض. وإيش الأمراض المشهورة؟ العوراء البين عورها، واضح عينها إما أن تكون طالعة، وإما أن تكون منخفسة، وإما أن تكون بيضاء، وأشد منها العمياء، فهذه لا تجوز في الأضحية. العوراء البين عورها، بعضهم يقول اشتراني، إذا ما هي واضح عليها ما يتبين لها فهذه يجوز، ما تعرف كيف. لكن اللي واضح انخفاس عينها، بروز عينها، بياض عينها، يعني هذه مشهورة. والعميان من باب أولى. المريضة البين مرضها، تجدها حمى، تجدها جرباء فيها جرب واضح، تجدها فيها جرح عميق، فهذه مريضة بين مرضها. والعرجاء البين ضلعها، تجدها تعرج واضح على، يعني ما هو إذا كان عرج خفيف فلا بأس، لكن إذا كان عرج واضح فلا تجزي. ويلحق بها مقطوعة اليد أو مقطوعة الرجل، فهي من باب أولى.
أنها تكون غير مجزئة. والأخيرة الكبيرة الهزيلة كبيرة السن يسمونها سديس، خلاص ما يعني كم ما ذبحت طبخت هذا متى. فهذه 4 لا تجزئ الأضاحي. البراء بن عازب يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال 4 لا تجزئ في الأضاحي، قال العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والكسيرة التي لا تنقي، أو الكبيرة التي لا مخ فيها، كلها ورد. الشرط الرابع أن تقع في الوقت المحدد لها، وهو بعد الصلاة، ما هو بعد الخطبة، لا، خلص صلاة الإمام الآن يبدأ وقت ليش؟ الذبح. فيبدأ من بعد صلاة العيد إلى قبل غروب الشمس من اليوم 13، فيكون الأيام التي يضحي فيها 4 أيام: يوم العيد وأيام التشريق 3، 11 و12 و13. هذه وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم. الله عز وجل يقول: واذكروا الله في أيام معدودات. وش الأيام المعدودات؟ هي أيام التشريق. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل. طيب ليش سموها تشريق؟ ما نعرفها، هل الجيل ذا ما نعرفها لأنها عندنا ثلاجات، لكن في السابق لا، كانوا إيش يسووا بها؟ كيف يحافظون على اللحم هذا ما يخرب؟ يشرقون على الشمس، أحيانا يملحونه، يسمونه القديد، يحطون عليه ملح ويعلقونه حتى أنه إيش؟ لا يفسد. هذول ما احنا الآن الحمد لله الثلاجات تكفي بهذا الأمر. طيب، واحد يسأل يقول: هل أخرجها والله فقراء العالم موجودين وإلا أضحي؟ لا، نقول ضح. قال: ذولاك محتاجين. والله إنك تقيمها وتذبحها أفضل من إنك يعني ترسلها لهؤلاء. لماذا؟ لأنها من شعائر الله، والله عز وجل يقول: ومن يعظم شعائر الله فإنها إيش؟ من تقوى القلوب. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها، ما يبغى الله لحامها ولا دماء، ما في حاجة، ولكن يناله التقوى إيش؟ منكم. هذا اللي يبغاه، تتقي الله بفعل هذا الأمر. طيب، واحد عنده 4 زوجات، هل يضحي على كل بيت؟ لا، يكفيه أضحية واحدة عن 4 بيوت. يقسم عليه. نعم. إذن هذه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم هذا عن محمد وعن آل محمد وعن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وهذه محمد صلى الله عليه وسلم جاء إلى العالم إيش؟ يخرجهم من الظلمات، يبغى يخرجهم من النار إلى الجنة، ويقولون للناس: لا والله ما أبغاك محمد، أنت طريقتك، نسأل الله السلامة. وهو صلى الله عليه وسلم يضحي عن أمته في ذلك الزمن قبل 1400 سنة صلى الله عليه وسلم. المرأة هل يجوز أن تضحي يعني تذبح بيدها؟ نعم، المرأة يجوز أن تذبح بيدها. المميز، الولد المميز يجوز أنه يذبح. واحد يقول: طيب هذول اللي عندنا في الملحمة ونصراني، هل يجوز أعطيه أنه يذبحها؟ نقول نعم، لأنه حلت لنا ذبائحهم، فيجوز أن يذبحها النصراني. واحد لا يصلي يقول: إني مسلم لكنه ما يصلي، هل يذبحها؟ نقول لا، لأنها العهد الذي بينه وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد إيش؟ فقد كفر. واحد عنده مزرعة فيها مجوسي من هؤلاء الهنود الذي لا يعبد الله، يعبدون البقر، وقال: إذا جاء يوم العيد اذبحها. ما يجوز، حرام، حرمة، ما يجوز أنك تذوقها لأنها إيش؟ كافر، ما يجوز. فبعضهم يتناساهل في هذا الأمر. هذا المجوسي لا يجوز لأنه لا يعبد الله عز وجل. هذه بعض الأحكام. واحد أخذ شاه وحطها في هذه وشردت وراحت، ما درى بها، يوم بعد يوم 16 ولا واحد يقول: ترى عندي شاه أو عندي خروف يوم 16 أو يوم 20 وحصلت شاه في منهيلة، جاء وإذا هي المواصلات قد حط عليها علامة أو شيء لأنها وجدها. هل يذبحها وتصبح أضحية ولا يقول والله قد راحت؟ لا، يذبحها وتصبح أضحية وقبلت منه بإذن الله عز وجل.
الآن منتشر ما يعرفون، بعض الناس يشتري وما يدري فيها خراج ولا ما فيها خراج. الخراج يأتي عند الرقبة، يأتي عند اليدين، يأتي في مؤخرة هذه يعني يجمع الصديد فيه، وهو يعني يقلل من قيمة ولحم الغنم. فإذا وجدت فيها، إن كانت شيء بسيط ولا درابة وحاول وبحث عنه ما وجد، لكن يوم ذبحها وجد شيء بسيط، هل تجزي؟ تجزي. لكن واحد واضح أنه كبير، أنتم يقول تجزي؟ لا تجزي. ليش؟ لأنها مريضة، تلحق بالمريضة. هذه بعض أحكام الأضحية، أحببت أن أنقلها لكم في هذه الليلة، وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، تقبل من الضحيين أضحياتهم، ومن الحجاج حجهم، واحفظ ولاة أمرنا ووفقهم لما تحبه وترضاه، وسددهم وجازهم خيرا على ما يقدمونه لحجاج بيت الله الحرام. نسأل الله أن يحفظ ولاة أمورنا وأن يصلحهم وأن يوفقهم لما يحبه ويرضاه، كما أسأل عز وجل أن يبيض وجوهكم وأن يجزيكم خير. جلستم هذا المجلس تريدون ما عند الله، تسمعون قال الله وقال رسوله، فأسأل الله أن يبارك لكم في أعمالكم وأعمالكم وأولادكم وأوقاتكم وأموالكم، وجزاكم الله خير، وصلى الله على محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.